سلام زينات تاعي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي Lifestyle DZ by بيليندا. اليوم جيتكم بواحد الفيديو، ماذا يوجد في حقيبتي. تبعوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا واش كاين كامل في حقيبتي، في mon sac، que ce soit le travail ولا l'école ولا voilà. حنا كي نروحوا للخدمة ولا l'école، bien sûr ندو حاجة شوية كبيرة اللي ترفدنا، ماشي كيما تروحي تكوني حواسه تدي une petite pochette ولا un petit sac هكا. voilà، انا نوري لكم، قعدوا معايا باش نوري لكم واش كاين معايا لداخل. انا نقعد نجبد وانتم تشوفوا معايا، نجبد هكا على الزهر. OK، اقعدوا معايا. bon، اول حاجة هي هاد des bonbons هادو fraîches، voilà، ملاح ما مع الصباح. عندك ثاني le chewing-gum، وعندنا ثاني le baume à lèvres هذايا، voilà، يتشقق فمها ولا ديرو. وعندنا l'écran total تاع Avène، كان اللي تحب تعاود المكياج تاعها في برا ولا des petites retouches. voilà، l'écran total هو nécessaire كامل، ندو غير الاساسيات معانا ماشي كلش كلش. وعندنا ثاني le petit parfum هذا تاع Yves Rocher، Quelques notes d'amour. هذه خيرتها parce que صغيرة صغيرة، donc ما ترفدش بزاف بلاصة في le sac. ندي يا اما هذه يا اما تاع ال flexi، موالف نفليكسي عليك ما نقادش بها بزاف، كل مرة وشنو على حساب نبدلو. وندو معنا تانيت l'alcool désinfectant هذا liquide، وكاين le gel، كل مرة واش ندو. voilà، le papier mouchoir nécessaire. وعندنا ثاني les lunettes، تاعنا، وثانيت مرايا صغيرة تاع Primark جاية في ال rose. des fois ندي هذه و des fois ندي هذه parce que فيها deux en un، هذه فيها مشطة تمشطي بها شعرك وفيها مرايا aussi، فيها deux choses، donc كل خطرة وشنو. voilà، واش عندنا ثاني؟ عندنا ثاني chewing-gum، que ce soit هذه la Fredon. عندنا عندي هذا كتيب صغير هكا، يجي هكا صغير، تنحالي الغلاف تاعو من الفوق، عنده بزاف وعندي نكتب فيه صوالح nécessaires تاوعي اللي نخاف ننساهم ولا. voilà، يجي هكا cute صغير. وعندنا les glosses، voilà، les couleurs claires عمليك، كل خطره واش ندي، des fois زوج، des fois ثلاثة، des fois واحد، des fois ما نديش، كل مرة وكيفاه. شنو تانيت؟ وعندنا هادي la petite pochette هكا، نحط فيها ال kit main تاعي، هاولي كيفاش يجي نفتحو. انايا تحطيت انا فايس تاع مش عارفه كل وحده واش تحط، انا حطيت فيها kit main. وكاين تاني le porte-clés اللي نحطو فيه المفاتيح هو nécessaire. voilà، هكا. وكي عاد في الكورونا، في زمن الكورونا، ما تنساوش الكمامات تاعكم يعني في sac، parce que ما تقدروش تدخلوا les boutiques ولا اي عفسه ادارية ولا بلا كمامه. voilà، وعندنا le porte-monnaie هذا يجي هكا في ال rose clair 5. ندير فيها الصرف، ندير فيها الصرف تاعي، هذا يكون خفيف تاع الصرف برك. و des fois ندي هذه نبدل، des fois هذه تاع Gucci، des fois هذه، كل مرة وشنو. Voilà. وعندنا ثاني le porte-monnaie او ليك اللي نديرو فيه les cartes تاعنا et tout. نحلو معاكم. هاوليك ندير فيه les cartes تاوعي، ال permis، دراهم، des billets، les cartes visite، les cartes كامل اللي مهمين، carte d'identité، carte ذهبية، كلش. هذا تاع les cartes. Voilà. و des fois ثاني نديها هاد le porte-monnaie. Voilà. و des fois هادو نشونجيو شوية كل مرة وشنو تاني. وكاينه هذه تاع la batterie نحتاجوها كامل في حياتنا اليومية، surtout كي يكون voyage ولا طريق طويلة واحد يسحق يدي مع هذه باش يشارجي التليفون تاعو في طريقيتو. Donc انا عندي هذه des fois نديها des fois لا، parce que التليفون تاعي راه يبان يشد la charge، donc ما نسحقهاش ديما. Voilà هذه. والبنات حبيت نقول لكم باللي زعما انا puisque نروح l'école ولا الخدمة ولا ندي هذا le sac يكون كبير، sinon زعما كيكون هكا نهار شباب ولا تاع تحواس ولا خرجه خفيفة ندي هكا les sacs يكونوا صغار كيما هكا، des petites pochettes هكا اللي ديري فيها غير العفايس nécessaires تاعك. وثاني le téléphone نسيت ما قلته لكمش، le téléphone ثاني اساسي، le chargeur bien sûr، هذا ما كان. Voilà c'est tout. وكاين تاني هاد le classeur اللي جاي هكا en rose، جاي في le rose هذا، انا كلش rose يعجبني. Voilà جاي في هذا le truc باش تحافظي على اللبسه تاعك ولا. D'ailleurs انا مع ال mémoire تاعي donc نسحقو ديما هكا شباب ترفديه معاك، ما يتودرولكش ما يتوسخولكش. Donc voilà هذه اللي نديها معايا انا. هذا ما كان البنات، تجيب لي ربي كملنا. كاين كيما les lingettes et tout، انا موالف ندير lingettes كبيرة، موالف ندير lingettes صغيرة، lingettes صغيرة خلاصولي. Voilà. وقرعه ما ثاني هي ثاني nécessaire نديها ديما معايا، قرعه ما زيادة تكون صغيرة نسحقوها كامل وين تروحي تسحقي الماء. Voilà البنات هذا ما كان، هذه هي la vidéo تاع اليوم. لحقنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. واذا كان عجبكم ما تنساوش ديروا لي abonner، like، وتاكتيفيو la cloche باش تلحقكم chaque notification تاعي. و voilà هذا ما كان، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. وما تنساوش ثاني تدخلوا عندي الانستغرام، voilà انستغرام تاعي راح نحطو في la barre d'infos تلقاوه تما. وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم et tout باش تكبر العائلة تاعنا. ونشكركم بزاف على المشاهدة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye bye، تهلاو في روحكم.